من شركة جزائرية مقاولاتية صغيرة في مجال البناء إلى أحد أكبر المجمعات الصناعية لإنتاج المواد البناء في إفريقيا، والذي سمح بتحويل مادة أولية على شكل حجارة طين إلى مواد بناء، بداية من الرمل الألمنيوم إلى إنشاء مجمع صناعي لإنتاج البريك الأحمر يضم 20 مصنع وهو الأكبر في إفريقيا، ثم بعد ذلك إنشاء أكبر مصنع لإنتاج الإسمنت بنوعيه، الإسمنت الرمادي للسيموغري أو الإسمنت الأبيض بطاقة إنتاجية وصلت إلى 50 مليون طن سنويا. أنصحكم بمتابعة الفيديو هذا للنهاية حتى تدوا الفكرة الشاملة حول الموضوع، وأيضا راح تفهموا لماذا بالضبط خليت المثال هذا كأول مثال نجاح نتكلم عليه في اليوتيوب بالنسبة للشركات اللي تنشط في القطاع الخاص بالجزائر. المجمع اللي راح نتكلم عليه هو المجمع الصناعي للأخوة العموري بولاية بسكرة بالجزائر، أبناء العموري عمري، اللي كان عنده حوالي 3000 نخلة بداية سنوات السبعينات، ولكن بعد الثورة الزراعية والتأميم واللي تم فيها تأميم النخل تاعو توجه إلى قطاع البناء وأسس أول شركة مقاولاتية للبناء له. بعد وفاة الأب تاعهم سنة 1987 وبعد الانفتاح الاقتصادي للجزائر في تلك الفترة، توجهوا الإخوة العموري إلى مجال صناعة البناء، وكانت البداية بإنشاء أو تشييد أول مصنع لإنتاج البريك، ثم بعد ذلك مجمع صناعي يحتوي على 20 مصنع لإنتاج البريك الأحمر، ثم بعد ذلك إنشاء وتشييد مصنع جزائري لإنتاج الإسمنت، ثم مصنع جزائري لأول مرة في الجزائر لإنتاج الإسمنت الأبيض. في الفيديو هذا راح نركز على مصنع الإسمنت لأنه حقيقة إضافة نوعية للاقتصاد الجزائري، وأيضا ساهم في زيادة صادرات الجزائر خارج المحروقات. بداية قطاع الإسمنت في الجزائر كانت تابع للدولة، يعني قبل أنه يدخلوا الشركات الخاصة المجال أو القطاع كانت تسيطر عليه الشركة الوطنية جيكا، جروب اندستريال دي سيمون الجيري. هذه الشركة هي اللي كانت تسيطر على القطاع. بعد بداية خوصص القطاع دخلت شركة أوراسكوم اللي من وراها أوساراس، واللي كلكم تعرفوا قصة أوساراس الشهيرة اللي دخل تقريبا 35 مليون دولار حسب المصرح به، وخرج أكثر من 3.5 مليار دولار. مجمع العموري وبعد عراقيل إدارية كبيرة امتدت ل5 سنوات من سنة 2010 لسنة 2015 استطاع الحصول على اعتماد لإنشاء مصنع البسكرية للإسمنت بولاية بسكرة، واللي قامت بتشييد الشركة الصينية المعروفة CBMI. دخل العملية الإنتاجية سنة 2017 بخط إنتاج إسمنت واحد اللي هو السيموغري، وبعد ذلك أضاف خط ثاني لإنتاج السيموغري اللي هي الإسمنت الرمادي، وأيضا الآن ينتج حتى الإسمنت الأبيض، وهو أول مشروع من نوعه في الجزائر لإنتاج الإسمنت الأبيض. يعني تقريبا الشركة الصينية أنهت كل العمل تاعها مع الشركة هذه الجزائرية البسكرية سنة 2021. التشييد امتد لسنة 2020، وأعتقد لأنه كاين لي غارونتي هذوك امتدوا لسنة أخرى حتى يضمنوا أنه المصنع يعمل في ظروف عادية وفي ظروف جيدة. شركة بسكرية للإسمنت هي شركة جزائرية 100% بمساهمة جزائريين في رأس المال من القطاع الخاص، يعني داروا شركة مساهمة، وكل رجل أعمال ولا كل مستثمر ولا كل صاحب شكارة كما يعيطوا لهم ثاني البعض في الجزائر يحط مساهمة في الشركة هذه. الشركة هذه بمعنى آخر أن التمويل تاعها جزائري ومن القطاع الخاص. الشركة هذه عن طريق المصنع البسكرية لإنتاج الإسمنت نسبة الإنتاج فيه 100%، بداية من المواد الأولية اللي موجودة في الجزائر إلى اليد العاملة اللي تقريبا كلها 100%، إلى العملية الإنتاجية كلها 100% جزائرية بعد انتهاء الشركة الصينية من تشييد المصنع. الشركة عن طريق المصنع عندها شهادة الإيزو 9100، وهي شهادة عالمية وتوثيق أن المصنع هذا عنده كل المواصفات العالمية، من الجودة إلى التعامل مع الزبائن إلى التنافسية إلى توفير أفضل الخدمات. المصنع أيضا حاصل على شهادة الإيو، وهي توثيق أن المصنع يتوافق مع لوائح الاتحاد الأوروبي الصادرة عن البرلمان الأوروبي، وهذا اللي يخليه بيصدر بسهولة نحو الاتحاد الأوروبي. الطاقة الإنتاجية للمصنع وصلت ل5 مليون طن سنويا،
هذا اللي يخلي رقم الأعمال الخاص بهذا الشركة البسكرية يتجاوز نصف مليار دولار سنويا. والمصنع استطاع بعد ما ساهم في تغطية الطلب على السوق المحلية أنه يصدر للخارج ولدول كثيرة، سواء دول أوروبية، بلجيكا، بريطانيا، فرنسا، إيطاليا، إسبانيا، الولايات المتحدة الأمريكية، وأيضا بعض الدول الإفريقية مثل الطوغو، مثل السنغال، والكثير من الدول الإفريقية. الشركة بالإضافة إلى أنها ساهمت في تطوير صادرات الجزائر خارج المحروقات ومداخل أكبر للجزائر من العملة الصعبة بصفر تحويل الأرباح للخارج، باعتبار أن الشركة جزائرية 100%. ساهمت أيضا في توفير 1200 منصب عمل مباشر و1400 منصب عمل غير مباشر. الشركة سمحت بخلق ثروة حقيقية للاقتصاد الجزائري عن طريق إدخال القيمة العامل الجزائرية بيد عاملة جزائرية مؤهلة من أجل تحويل مواد طبيعية موجودة في الخام أولية إلى مواد تدخل في صناعة البناء، ثم إلى مواد بناء جاهزة وتصدر حتى للأسواق العالمية. أمر واحد آخر اللي موجود ومازال موجود اليوم في قطاع المواشي والأعلاف، المصنع هذا وساهم بدرجة كبيرة أنه نقص من المضاربة في قطاع البناء في الجزائر. أنا جزائري وكبرت في الجزائر وتربيت في الجزائر وقريت في الجامعات الجزائرية، ونتذكر أنه كاين مقاولين اللي يجيبوا البون هذاك تاع الإسمنت ولا تاع الياجور ويعاودوا يخرجوا به السلعة على أساس أنهم يوجهوه للعملية الإنتاجية تاعهم في البناء مثلا، ولكن يبيعوها للأفراد بهامش ربح معين. وهذا نوع من المضاربة اللي يساهم في ارتفاع أسعار البناء في الجزائر. الآن الأمر هذا نقص أو ربما غير موجود ومعدوم. مجمع العموري بولاية بسكرة مانيش نشوف فيه فقط مثال للنجاح، هو مثال للتحدي، سواء بالنسبة للوالد تاعهم اللي كان ربما نقدروا نعتبروه ضحية للسياسات الاقتصادية العامة للدولة الجزائرية بعد الاستقلال والتوجه نحو الاشتراكية، وهذا ما خلاش أنه ينسحب كليا، ولكن بما أنه عنده ذهنية وعقلية خلق الثروة توجه لقطاع واحد آخر جديد عليه. ولا بالنسبة للإخوة هذو في حد ذاتهم، لأنهم على حساب واش قريت وعلى حساب التصريحات اللي سمعت، هما أيضا عانوا من العراقيل الإدارية في البدايات تاعهم، وحتى مؤخرا مثلا منذ سنة 2010 حتى سنة 2015 يعني كاين تحدي كبير من أجل النجاح. طريقة التمويل اللي هي من القطاع الخاص والبحث عن المستثمرين والممولين، هذا يعتبر تحدي في حد ذاته. من المفروض كنا نعرفوا الوقت هذاك البنوك الجزائرية كانت تمول في نفخ العجلات، ناس كيما هذو لم يتم تمويلهم في الحقيقة من البنوك الجزائرية. لذلك أعتبر أن هذا الأمر وطريقة تمويل المشاريع تاعو تحدي في حد ذاتها، ومنه الشركة ليست مثال للنجاح فقط، ايضا هي مثال للتحدي. حسب الاطلاع تاعي واش نعرف على قطاع الصناعه في الجزائر، انا نشوف الاخوه العموري وعلى راسهم السيد العموري العروسي اللي هو المشرف العام على المجمع، قبطان الصناعه الجزائريه اليوم في الجزائر، نعم في القطاع الخاص، يعني بمعنى اخر يجب ان يعتبروا كمثال للنجاح على الاقل في مجالهم وفي قطاعهم، ولا في الفيليار تاع انتاج مواد البناء، بناء على الانطلاقات تاعهم، على طريقه تمويل المشروع تاعهم، على العراقيل الاداريه والتحدي اللي واجهوه، على النجاحات اللي انا نشوفها بالمعطيات اللي عندنا في الجزائر، حقيقه نجاح باهر. علاش قلت لكم تبعوا الفيديو للنهايه؟ لانه اذا تبعوني من قبل تعرفوا النظره تاعي للاقتصاد، وديما نقول لكم انه الاقتصاد ببساطه قائم على العمل، ادخال قيمه العمل اللي نبيعوه في الاسواق الدوليه. كل ما ندخلوا قيمه عاليه للعمل اللي يقدموه الجزائريين، كل ما ينعكس هذا الامر ايجابا على اقتصادهم، كل ما سينعكس ايجابا في النهايه على الحياه الاجتماعيه للجزائريين في المستقبل وعلى الدوله الجزائريه في حد ذاتها. اعتبر ان هذا المشروع يتطابق كليا بنسبه تقريبا 100% مع النظره تاعي للاقتصاد. ادخال القيمه المضافه للعامل الجزائري، عمليه صناعه تحويليه اللي تكلمت عليها وقلت يجب ان نركز عليها، الاكثر من هذا نسبه تحويل الارباح للخارج صفر، ادخال العمله الصعبه للجزائر، إضافة نوعية للسوق المحلية الجزائرية وللاقتصاد الجزائري، التمويل عن طريق القطاع الخاص، أنه ساهم في إدخال جزء
نحبوا ولا نكرهوا من الاموال الموجوده في الاقتصاد الموازي عن طريق الشركه تاعو، لانه هي شركه مساهمه من القطاع الخاص. بمعنى اخر، كل ما يتعلق او الاساسيات اللي تتعلق بالشركه هذه والمصنع هذا والمجمع كله في حد ذاته هي مؤشرات ايجابيه اللي تدل على نجاح، مثال للنجاح الذي يجب ان يقتدى به في المستقبل. نتمنى انه يكون هذا الشخص مثال للنجاح، وانه يتم الاستفاده منه عن طريق تنظيم ملتقيات وطنيه، وانه يساهم بالخبرات تاعو هو ايضا لجزائريين اخرين. واضح يعني الانسان هذا لما شفت كان عنده في مرور اعلامي واحد ولا زوج فقط، واضح انه يركز على العمل اكثر منه على البهرجه والظهور الاعلامي. واضح انه انسان متواضع، وانه انسان عملي، وانه انسان على حسب النظره تاعي والملاحظه تاعي للكلام تاعو ما يخافش المنافسه ويقدر على المنافسه، وهو بدبره راح يتمنى مشاريع اكبر في هذا المجال في الجزائر مستقبلا، خاصه انه عنده طلب كبير على الاسواق الخارجيه، ولو يكون كاين تغطيه للسوق المحليه راح يتوجه مباشره للتصدير، بما انه عنده الميزه التنافسيه هذيك من جانب اسعار الطاقه في الجزائر. ايضا هذا عامل ايجابي، وايضا توفر الماده الاوليه وقربها من المصنع تاعو حسب الفيديوهات اللي شاهدتها اللي متعلقه بالعمليه الانتاجيه من البدايه للنهايه. وزاره الصناعه ما تخليش الامر يقتصر على تكريم صغير او زيارات مجامله يعني هذا الامر ايجابي، يخلي الجزائريين يعرفوا الناس اللي راهم يساهمون في اقتصادهم حقيقه. وانا عجبتني وزاره الصناعه كي دارت الزياره هذيك وكي نشروها، وحاجه اللي تفرحنا صراحه، يعني حاجه اللي تخلينا نشوفوا انه وزاره الصناعه مهتمه بالنوع هذا من النشاطات على مستوى القطاع الخاص. ولكن ايضا دور الصناعه يجب ان يمتد الى اكثر من هذا، وتخلي الناس هذو امثله نجاح، وتصنع هي في حد ذاتها متعاملين جزائريين في المستقبل بالتسهيلات اللي ممكن تقدمها اكبر واكثر عددا في الجزائر. وممكن هو في حد ذاته يقود ويكون انسان اللي راح يشرف على تكوين رجال اعمال جزائريين في المستقبل عن طريق الملتقيات، ولو بطريقه غير مباشره، اللي يخلي القطاع هذا في الجزائر اللي هو صناعه مواد البناء ينمو نمو اكبر، ويساهم في مداخل اكبر للجزائر من العمله الصعبه، مداخل اكبر للخزينه العموميه، توفير مناصب عمل إضافية وأكبر للجزائريين في المستقبل. وفي النهاية الجزائر اللي تستفاد، وحتى الناس اللي ينتموا للقطاع هذا يستفادوا بعد ما الجزائر تولي رائدة مثلا في النوع هذا من الصناعات التحويلية. صراحة أنا تعرفوني نركز على الانتقاد، ما لقيتش واش ننتقد. يعني من الصعب أنك تنتقد شخص في الميدان يقدم في يخلق فيه ثروة، يعني عيب. أنا صراحة نشوف الأمر هذا أنه تنتقد ناس اللي راهم يجتهدوا في الميدان بمعطيات وظروف الجزائر وباليد العاملة الموجودة في الجزائر وبالثقافه العامه اللي موجوده في الجزائر اليوم، لاننا مازلنا ما خرجناش من النظره الاشتراكيه هذيك للاقتصاد. ولكن حسب واش قريت شويه تعليقات على الفيديوهات تاعو، شفت انه ربما الناس اللي يعملوا خاصه في الكوميرس، في السيرفيس تاع الكوميرس، الخدمات اللي يقدموها ربما حسب تعليق شفتو لا ترتقي للمستوى العالمي اللي لحقته الشركه هذه. وانا نقدر نتفهم الامر هذا باعتبار انه عندنا يد عامله مازالت مش محتكه مع السوق العالميه وطريقه التسويق وطريقه الكوميونيكيشن ان صح التعبير اللي منتهجه اليوم في اغلب دول العالم عن طريق الشركات تاعهم. لذلك نتمنى انه يكون كاين اعاده تكوين سنويا للنوع هذا من الموظفين باش يخليهم يقدموا خدمات افضل. في النهايه نتمنى انكم تخلوا اعجاب على الفيديو هذا، تشاركوه، وايضا مهم جدا انكم تخليوا لي تعليقاتكم ورايكم في الفيديو وفي المعلومات المقدمه، والاكثر من هذا رايكم في الشركه هذه في حد ذاتها، لانه يهمني كثيرا الراي تاعكم. يعطيكم الصحه.